قصيدة فلحان بن فهد العتيبي موجهة إلى ابنه خالد. خالد يا بن فلحان كان اكتب الطيب، خالد يا بن فلحان كان اكتب الطيب، اسمع وصات اللي كتب لك على اسطور. من عادة الرجال جمع المكاسيب، ومن يكسب بالمعروف راعيه مشكور. قم بالصلاة وترتفع بالمناصيب، يبارك الله في لياليك وشهور. وطال عمرك تتشوف التعاجيب، وطال عمرك تشوف التعاجيب، ومت مثل الناس في اللحد مقبور. صاحب قوي الدين عنده تجاريب، قد عاصر الدنيا وبالخير مذكور. إن جيت له هلا رحبت رحيب، تلقاه لا شافك سعيد ومسرور، وتلقاه لا منه حصل لك متاعيب. لا بار واصحابك فلا ظنه يبور. شفيع عند الله بيوم المحاسيب، في صحبته ما يلحقك شك وقصور. وابعد عن اللي عيب في فعلهم عيب، اللي رداهم يا فتى الجود مخبور. لا نافع نفسه ولا له صاحب، كل عرف فعله وخلاه مذبور. بوصيك يا خالد عن الجار لا تغيب، لا تهجره مدة سنوات وتبور. سير عليه ورتب الوضع ترتيب، سولف معه واضحك وبالأجر ماجور. ما يطلبه يفداه كل المطاليب، لا ينقص حاجة ترى منت معذور. اصبر على جارك ولو به عذاريب، استر عذاريبه وبالستر مستور. اصفح وسامح لو تذوق التعذيب، وارضى بما صابك ولا تصير مقهور. ما جاك مكتوب ولا عنه تجنيب، هذا هو الواقع مقدر ومقدور. وبوصيك انا يا ابوك خلك مذيب، خلك فطين احساسي وفي ومنعور. كريم سبلا محتزم للمواجيب، على النقام مشاك مطبه الزور.
الزور وعاشر جميع الناس وخص الأقاريب بأخلاق عاملهم ولا تكون مغرور وطع والديك بكل لطف وتأديب خلك لهم خدام نافع ومنصور تقضي لوازمهم سوة المناديب ما دامهم ربك عايد لك الدور واعرف رضاهم من رضا عالم الغيب باب من الجنة ونور على نور واحرص على التعليم منهج وتدريب وندي تيجي يا ابوك شيخ ودكتور مع الدعاء تكون داعي بساليب تعبر مع اهل الدين دولات وبحور وافزع مع المحتاج من مادة الجيب لا جاك يشكي من عن الوقت والجور اشفي غليله من هموم ولوهيب تلقى جزاها في كتابك ومنشور الحر مرقابه بروس المراقيب الحر مرقابه بروس المراقيب وانحام بعل الجو مع جملة صقور فعله على خصمه شنيع المضاريب والثور يبقى ثور ما يفهم الثور زبدة كلامي وان قريت المكاتيب طنبق وصاتي وانتبه تعصي الشور صاتي وانتبه تعصي الشور.